بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ازيكم يا احلى متابعين؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. يعني النهاردة احنا كده في معسكر اسبوع في الغيط، ليل ونهار، ودول اول يومين من اليوميات. هما طبعا مش سهلين. بالنهار الجو جميل والهدوء حلو والطبيعة والمنظر، الزرع والخضرة، يعني شيء جميل. بس بيجي الليل الهدوء بيبقى زيادة، وصوت والضلمة وصوت الضفادع والصراصير، والليل طويل. يعني الواحد ينام يقوم على صوت الكلاب بتنبح، احساس طبعا فظيع. بس مع طلوع الفجر وشروق الشمس وصوت العصافير تنسى اي شيء ويبتدي اليوم من جديد. النهاردة بقى انا قلت للبنات ما تبعتوش لينا اكل، احنا هنعمل اكل في الغيط. بس ابعتولي طلبات، انا عايزه اعمل بصارة. ابعتولي الطلبات بتاعتها وانا عازماكم تيجوا تتغدوا معانا في الغيط. وفعلا حصل، وكان احلى غدوة، احلى بصارة، والحمد لله نعمة وفضل من عند ربنا، والحمد لله على نعمة الرضا، والحمد لله الرضا بكل شيء، الحمد لله. بعتولي بقى حاجة البصارة كاملة، الفول والخضار. وطبعا في الغيط لا في خلاط ولا فيه هاند بلندر، ولا رجعنا للحاجات القديمة تاني البدائية، المفراق اليدوي. يعني شيء بسيط جدا. طبعا ولعت نار، واللي انا جهزت كل حاجتي قبل ايه، عشان كان هما راحوا لقيوا الصينية محطوطة اللي هما على الغدا على طول. انا اللي صورت وانا بعمل كل حاجة مع نفسي. ولعت النار وحطيت، يعني كان بجهز الحاجة واصور معاكم، وهم جم لقيوا كل حاجة جاهزة على اللي هم ياكلوا بس. فاعذروني طبعا ان كان التصوير فيه يعني على قد شوية. كان دايما الناس زمان وهي بتشتغل تقول مواويل، تغني وتبقى فرحانة وهي بتعمل شغلها، بينسيها تعب اليوم في الشمس والحر. فلازم يعني تهون تعب اليوم دوت، اللي هي تشغل نفسها بأي حاجة، يعني أغاني، تمول أي حاجة. طبعا كنا أنا والحاج لوحدينا، وكان العيال حوالينا، كانوا معانا من الصبح. قلنا أول ما صحيوا الصبح باباهم جابهم لينا في الغيط، وكانوا هم حوالينا. معروف ان الابنودي كتب كلام كتير على الفلاحين، هو وصلاح جاهين وغيرهم وغيرهم كتير. من فلاح مصري محني كأنه نخلة فوق البير تطرح، وطول العمر تبدر خير، وإن كان لوحده يغني زي الطير، ولو يشوف حد يسكت من الغنى خجلان. محني على أرضه في إيده الفاس، يقلب ويعدل فيها رجل وراس، يعشقها عشقه للبيوت والناس، يبوس كفوفها السمر تاخده بالأحضان. الأرض لو غاب فلاحها تشله مناب، وتحن له لو الظروف حكمت عليه بغياب. والأرض لو غمموها تعرف الأحباب، وتوهب القراطين أكتر من الفدان. محن الفقير والعرق من الجبين شرار،
يرسم طريقه العرق من زرعته للدار، في زمهرير الشتاء والصيف في قلب النار، ورغم حزن الحياة يتجاهل الأحزان. يا مصر ابنك وابن الأرض علشاننا، يفلق بفاسه الصخر ويزرعه جنة، لا بيطالبنا بمال ولا يحاسبنا. جلبية للي زارعها القطن والكتان، اللي بنى مصر كان في الأصل فلاحها، الأرض طبعا تموت لولا بيفلحها، من حبها تقول له اجرحني فيجرحها. طبعا انا نسيت اقول لكم المعسكر دوت سببه ايه. طبعا احنا ابتدينا بتقشير الذرة، وده الفيديو متصور وبس. الذرة ما كناش نعرف الكومباين هيجيلنا تاني يوم. كنا احنا قشرنا الذرة وخدنا عصرية وروحناها بالليل. تاني يوم بالليل جه الكومباين واشتغلنا في الرز، فكان ما نقدرش نسيب الغيط، لازم نقعد عند زرعتنا. طبعا بعد الابيات الجميله دي انا قلت اكمل معاكم انا الفيديو. هي كده خلاص رفعنا البصاره من على النار، وهي البصاره بتبقى عباره عن فول مدشوش. هو خلاص بعد ما الفول استوى بدأ يعني خلاص بقى دايب. وطبعا هو كان محطوط معاه كل حاجته، الخضره، الشبت والبقدونس وطماطمايه، ومحطوط معاه البصل والثوم. طبعا هو اتحط كله واستوى مع بعضه، واترفع من على النار وهيتعمل بالمفراك، ويرجع تاني على النار يتحط تاني عشان يتقل ويكون حلو في التقديم. وده البتنجان اللي كان اتحط شوى جنب فوق على الصاج، اتقشر كويس وهتتعمل في الهون معاها فصين توم ومعاها برضو شوية خضرة وخلاص. وهتتعمل كده بصلاية، هنحمر بصلاية تتحط على وش البصارة بعد ما تطلع من على النار.
وكده خلاص كان اليوم بقى خلص والغدا خلص والدنيا. ده كان خلاص اخر الليل وبيجهزوا في العشاء. برضو جنبهم النار ولعة، بيعملوا عليها شاي، بيعملوا عليها يسخنوا عيش، يعني تسعفهم في اي حاجة عايزين يعملوها. ويا ريت ما تنسوش تدعمونا بالاعجاب للفيديو، لان الاعجاب ده بيساعدنا ان الفيديو يوصل لعدد اكبر من الناس، وكمان الاشتراك في القناة لو حد لسه بينورنا لأول مرة. وهسيبكم تكملوا الفيديو للآخر، وإن شاء الله الفيديو يعجبكم. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك، وأكفنا بفضلك عمن سواك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.